ليه فلسطين مهمة للمسلمين؟ مش المسجد الأقصى لوحده اللي كل المسلمين عايزين يروحوا يحرروه ويستشهدوا في أرض فلسطين. أولا فلسطين سكن الأنبياء. سيدنا إبراهيم عليه السلام هاجر وعاش في فلسطين. سيدنا لوط ربنا نجاه من العذاب وعاش هو وأولاده في فلسطين. سيدنا داود عاش في فلسطين وبنى فيها محراب. سيدنا سليمان عليه السلام عاش في فلسطين وحكم العالم من فلسطين، وله قصة شهيرة بوادي النمل جنب عسقلان. وسيدنا زكريا عليه السلام ليه محراب في فلسطين. سيدنا موسى قال لقوم المجرمين: ادخلوا الأرض المقدسة لا يوجد بيها خطايا ولا ذنوب، فلسطين. سيدنا عيسى هينزل آخر الزمان ويقتل المسيح الدجال بأرض المنارة بفلسطين. قصة تالوت وجالوت بفلسطين. نهاية يجوج ومجوج بفلسطين. هي القبلة الأولى للمسلمين قبل الكعبة الشريفة. الرسول عليه الصلاة والسلام ليلة الإسراء والمعراج كانت فلسطين الواجهة الأولى لسيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وصعد إلى السماء وصلى بالأنبياء. سيدنا عمر بن الخطاب لم يزور بلد وهو أمير المؤمنين ما زارش غير فلسطين بعد أن تم فتحها. باختصار كده، فلسطين هي أرض الأنبياء، أرض الأديان، أرض المحشر، أرض نهاية العالم، الأرض اللي هينزل عليها سيدنا عيسى عليه السلام. عرفت يعني إيه هي فلسطين؟